1 أيار هو عيد العمال، نحب نعايد على جميع عمال العالم، وأتمنى لهم الصحة والعافية والله يوفقهم، ونتمنى أنه يزيدون أجور هالعمال كتشجيع وكرفع مستوى ومعنويات لهم. نطالب مشان هالصحية، التأمينات الصحية، يأمنون للعمال انه يرفعون من معنوياتهم. مستوى المعيشة صار صعب على العالم كلياته، ونتمنى لهم الخير والصحة والعافية لكل العمال. يصدف عيد العمال ونعايد به كل العمال العالم، انه عيد لها العمال كلياتها. مطالبنا انه تزود الاجورات، الطبابه، ونعايد العمال عامة. ان شاء الله ينعاد على العمال بخير وسلامه. والله هو عيد للعمال جميعا كلياتهم، وهو يعني يعتبر عيد تقدير للعامل انه يجي بهذا اليوم عيد العمال، يعني انه زادت الاجور وتحسن الوضع احسن شوي. كون العمال، يعني انا طالب للعمال جميعا، يعني مو بس إيه، على المستوى المعيشي والوضع المادي.